السلام عليكم يا اخوانا. مش عارف انتم متابعين ولا لأ، ولكن اخر 3 4 ايام كده حاصلة احداث كبيرة في العالم بين الدول العظمى، وانا بعد الاطلاع عليها وبعد عمل تقييم لها ما بين المنقول والمعقول، حبيت اشارككم الفيديو ده باذن الله. وتذكروا كلامي النهارده 3 اغسطس 2025، وباذن الله الكلام ده مهم ان شاء الله. اولا مبدئيا كده، الوضع كالاتي. الوضع ان في خلال الفترة الجاية، ما في الفترة القريبة، ممكن من 3 ل6 شهور هتحصل حرب كلامية. هقول لك كلامية وتخص الموضوع النووي بين القوى العظمى، اللي هم بالظبط كده زي ما انتم عارفين روسيا وأمريكا. هيكون التوتر النووي والرمي بالكلام وكده، ويبقى في توتر شديد جدا جدا جدا. يصل الموضوع لتهديدات وكده وكده وكده. ولكن انا في ظني ان الموضوع كله هيتحل بشركاء، وهيتحل بالجلوس على المصعد التركي، او على الترابيزه. ومش هيكون في اي خطوره في العالم، ولكن حبيت احذركم ان الموضوع ده ما يقلبكمش. بصراحة، الوضع كالآتي. الوضع هو إن الراجل اللي ورايا ده رئيس أقوى رجل في أقوى دولة في العالم. طوال فترة حكمه مع الأسف هيعيش العالم كله في حالة رعب. هيعيش العالم كله في حالة رعب. وعشان كده أنا بعد تحليلي المادي الماتيرياليزم خالص، من واقع دراستي للطب النفسي، ومن واقع دراستي للمنقول من القرآن الكريم، ومن واقع الأدلة الملموسة، سواء في تصرفاته أو سواء في القرارات اللي بياخدها، ومن واقع برضه النظام الحكم في أمريكا. فحابب أقول معلومات عن الراجل ده، عشان الراجل ده طوال الفترة الجاية دي أكتر، بالذات الفترة الجاية هيسبب مشاكل. وناوي إن شاء الله أقول بشريات بالنسبة لتركيا وبعض التغيرات في الشرق الأوسط. مبدئيا يا إخوة، هذا الرجل النظام السيستم بتاعه في دولة أمريكا هو نظام الرجل الواحد. عارفين يعني إيه الرجل الواحد؟ الرئيس هو اللي كلمته تمشي، ممكن يمشي كلمته على الناس كلها. بكل بساطة كده، الناس الباكان او الناس الوزراء بتوعته، المينستري بتوعته كلهم عباره عن ممكن تقولوا زي ايه، سكرتير. عارف يعني ايه سكرتير؟ اعمل كذا، يعمل كذا، اعمل كذا، يعمل كذا. هو الرجل الاول في الدوله، زي العرصيس الثالث. بس العرصيس الثالث جايش بالانتخابات، لكن ده جاي بالانتخابات. ده الفرق بينهم، فالتنين فيهم نفس الموضوع ده. وعلشان كده في كتير مظاهرات طلعت زمان في امريكا بتقول ان الراجل ده بيتصرف بديكتاتوريه شديده، باستخدامه للوضع القانوني اللي هو بتعطيه له السلطه الامريكيه او القانون الامريكي، في ان هو يبقى الرجل الاول في البلد، وان هو يبقى الموضوع الاستشاره وموضوع ان ياخد ويعطي، الكلام ده مفيش. وبالتالي يا اخوه، بالتالي ركزوا معايا في الكلام الجاي. هنا يبقى انت اذا كان الوضع هكذا في نظام الحكم في امريكا بالشكل ده، يبقى كل التغييرات اللي بتتم في دولة امريكا هي مبنية على شخصية ذلك الرجل. وبالتالي اذا كانت شخصية هذا الرجل في الجانب اللي هو نقدر نقول في الجانب الايجابي والجانب كده، الدنيا هتمشي زي الفل. واذا كانت في الجانب السلبي، فكمان هنواجه مشاكل كتير. طيب، باختصار شديد يا إخوة، باختصار شديد، هذا الرجل في صفات طبقا. أول حاجة أنا هقيمهم لكم من ناحية طبقا للحالة العقلية والحالة الجسدية وكده. هذا الرجل الحالة العقلية بتاعته كحالة وعي، وكحالة فاهم اللي حواليه وفاهم الدنيا ماشية ازاي. 100% 100% شغالة. وعي شديد جدا، مفيش أي مشاكل. ودي نقطة في صالحنا، دي حاجة الحمد لله، حاجة كويسة. إن بتقول لك إن أي تهديد بيقولوا أي حاجة هيعملها
هو بيتراجع منها، هيتراجع منها بكل سهولة. وأظن إنكم أنتوا شفتوا التراجعات الكتير اللي مثلا موضوع مثلا أرض العزة لما قال أنا هعمل بورت ومش هعمل بورت وكذا وكذا، وطلع الموضوع ما فيش ولا حاجة. ومش عارف إيران ومش إيران، أنا هعمل وهعمل وهعمل، وطلع ضرب مش ضرب صواريخ نووية في صحراء فاضية وما فيش حاجة. وأنت يا خميني مش عارف إيه، أنا هعمل فيك وأنا هجيبك وأسويك وما فيش فايدة. وأنت يا إيران اقبل الديل، عارف يعني ايه الديل، اقبل المساومه ومش عارف ايه، وبرضه ما فيش حاجه. وايران ماشيه في البرنامج النووي بتاعها والموضوع هدا على كده. ومش عارف الشرفاء اللي بيقاتلوا في ارض العزه انا هنهيهم وانا هعمل وانا هعمل، وبرضه ما فيش ولا حاجه. يعني كله ايه كلام. تمام. اللي هو ايه يعني، وده يدل لك على ايه، يدل لك ان هو يعني عنده اللي هو الجزء اللي هو بتاع ايه الردع، اللي هو الردع بالكلام والتخويف والكده. وبالتالي هو ده تصرف مش أهوج، يعني ده تصرف مش أهوج. هو كلام أهوج ولكن التصرف مش موجود، لأن هو حالته العقلية 100% ككوجنيشن. تمام. ككوجنيتيف يعني ستاتيوس، ككوجنيتيف ستاتيوس هو فاهم كويس. وإن طبعا موضوع إن هو يعني يستمر على حالة الكوجنيتيف دي، أنا يعني في احتمال ولو بسيط ان ممكن تتدهور خلال الفترة الجاية، خاصة ان في العائلة الكبرى بتاعته، يعني تقريبا جده الاكبر عنده ديمانس يعني عنده حاجة زي الزهايمر كده. تمام. خاصة ان هو سنه دلوقتي 78 سنة، ومع السن بيزيد موضوع الديمانس والزهايمر وعدم اتخاذ القرار الصواب. ده بالنسبة للحالة الصحية، الحالة العقلية كحالة يعني نقدر نقول حالة مادية عقلية، لأن أنا هدخل لك دلوقتي في الحالة العقلية النفسية، ده موضوع تاني هرجع لك ليه تاني دلوقتي. ولكن خلينا بعد كده في الحالة الجسدية. الراجل ده مر من كل الاختبارات الصحية، القلب 100 المخ الراس الوش. الراجل حالته الصحية ككل وحالة يعني الوضع الطبيعي كله الجسدي وضعه طبيعي جدا جدا جدا، ويعني أحسن، يعني من أحسن، يعني مهتم بصحته فعلا يعني لو هو ده المتوقع ووضعه بهذا الشكل يدل لك ان هو يعني العمر المتوقع ليه يعني قاعد معانا كحالة جسدية وكحالة عقلية. المشكلة بتاعتنا كلها هو في تسبيبه للرعب لهذا العالم، هو في اتخاذه لقرارات سريعة. هذا الرجل يا إخوة من واقع ما أنا هضرب لك بالمثال، برضو كل حاجة بضربها لك بالمثال، خلي بالك. هذا الرجل يعني من صفاته النرجسية، نسبة النرجسية فيه 90%. ولما اجي اقول لك نرجسيه، هو يعني اللي هو الشخص اللي هو يبقى عنده الاوزجوفان بالتركي، او اللي يبقى عنده الثقه بالنفس والكونفيدنس عاليه جدا جدا جدا. عارف يعني ايه ثقه بالنفس عاليه جدا جدا؟ يعني هو يقول لك انا شايف ان لما يجي راي في دماغه كده، ولما تيجي حاله في دماغه كده، لو كل اللي قدامه عارضوه هو واثق في القرار بتاعه ولازم يتعمل. والنظام في امريكا هو مساعد بالتركي او يسمح بهذا الوضع، يعني ما حدش هيقدر يكلمه وهو الثقة عنده عالية وجاتت له فكرة فهو ايه هيعمل. دي اول حاجة. تاني حاجة هو موضوع عنده اتخاذ القرار السريع. تمام. اتخاذ القرار السريع بدون تفكير عميق. عندنا احنا في نماذج الذكاء الاصطناعي مثلا في نماذج ذكاء اللي هي الاسئله اليوميه اللي بتجاوب بسرعه دي، فدي ما بتفكرش كتير. تمام. فعلى طول تجاوب. في انظمه ذكاء صناعي تاني بتقعد تشوفها كده، تقعد تطول كده، يقول لك انا بفكر بفكر بفكر. بالتالي يا اخوه اللي عنده حته ان هو يفكر بعمق ويبص الحاجات قدامه كده، هو ما عندهوش الموضوع ده. هو عنده ان هو بيبص تحت رجله، وهو عنده ان يعني هو عنده يعني ان موضوع التجاره بيتعامل بحكم بيتعامل مع العالم كله سياسيا على ان هو ايه شركه كبيره، بيتعامل مع شركه مثلا نسمو تركيا او نسمو مثلا الصين او نسمو اوروبا، بيتعاملهم على شركات باسماء دول بكل بساطه. يعني اللي هو حتى في استخدامه في الالفاظ يقول لك يا ايران اقبل الديل، يعني اكسبت ذا ديل. ده سمعتوا الكلام ده؟ ذا ديل، عارف يعني ايه ديل؟ يعني المساومه ويعني الصفقه. وعشان كده هذا الرجل يتمتع في تعاملاته كلها بموضوع الصفقات. يعني ايه صفقات؟ يعني المصلحه.
تمام، المصلحة. ولكن هنا المشكلة في الصفقة والمشكلة في الاتفاق هنا بيكون الوضع كالآتي: إن هو بيسعى إلى تحقيق أهداف قصيرة الأمد، وما بيبصش لقدام وما بيبصش ايه لقدام، وده بيسبب له مشاكل مش لدولته بس، بيسبب له مشاكل للعالم كله. تمام. وهضرب لك امثله دلوقتي، يعني امثله مثلا زي اتخاذ قرارات سريعه زي رفع الجمارك كتير خالص على الصين، وده كان تاثيرها ان في الفتره الجايه انا متوقع ان الصين الحجم الاقتصادي بتاعها وحجم التجاره بتاعتها هتفوق امريكا وهتزيد. تمام. وحاليا انت شايف قدام عينك في الذكاء الاصطناعي تقدمت واخذت خطوات شديده، سواء كان مينوس او سواء كان كيوي او سواء كان مش عارف علي بابا او سواء كان، كل هذه برامج ذكاء اصطناعي بتنافس شات جي بي تي وبتاع. ومش كده وبس، ده بتديها باسعار رمزيه ومن واقع ان هي فرض السيطره. فالامريكا بهذا الوضع، هذه القرارات السريعه هو بيخلي امريكا يعني ما تبصش لقدام، ما بتلقاش ليها استراتيجيات لقدام، ولكن استراتيجيات قصيرة الأمد. يعني أنا أرفع الجمارك مثلا على الصين وهكذا، فأنا كده يعني بخلي التجارة بتاعتي أعلى في المجال بتاعي. واخد لبال حضرتك؟ فيعني يا إخوة، هذه الجمارك اللي هو رفعها على الصين دي أثرت أكيد على التجارة في أوروبا، لأن الصين دي بتودي منتجات زي ما أنتم عارفين لأوروبا. أنتم عارفين إن أكتر بلد مصدرة الحاجة دي هو الطاقية بتاعته دي اللي كانوا بيتريقوا بيقولوا عليها مصنوعة في الصين، يعني قالوا له كده بتوع الصين يعني. فيعني أثر على التجارة في أوروبا، وبالتالي يا إخوة أوروبا كمان كده اتضايقت وحصل مشاكل وحصل انقسام في أوروبا، خاصة بعد موضوع يعني إن بعض الدول زي فرنسا اعترفت بفلسطين. فده موضوع ونقطة تانية مهمة، وهو إن في بلاد كثيرة بدأت إن هي تعترف بالموضوع ده، وده بيدخلك في تشاطشمة بالتركي، أو يدخلك في يعني مناقشات وحرب وتعارض ما بين دول أوروبا وأمريكا، في وجود برضو التصاعد الروسي الامريكي اللي هو اخر الايام، اخر 3 ايام دول بقول لك ان اسلحه نوويه وحاجات كده، كلام صعب جدا وكلام فظيع. امريكا بعتت غواصات اسلحه نوويه ناحيه روسيا، والراجل بتاع روسيا فلاديمير بوتين ده حط في بيلاروسيا صواريخ جديده حديثه جدا تخترق اي نظام دفاع. وبيقول لك ان الصواريخ دي يعني الصواريخ دي بتتغلب على اي نظام دفاع، واسرع من الصوت 10 مرات. متخيل اسرع من الصوت 10 مرات ازاي؟ كنت بتشوفوا انت الصواريخ البالستيه بتاعت ايران بتعمل ايه؟ كانت بتعبر كده، كانت بتعدي من فوق مصر، فكانها طياره. المهم، فانت يعني شوف روسيا كمان بتقول كلام يعني وان كان صحته بنسبه 30% وكده، ولكن بتقول لك انا هعمل اشغل نظام الديد هاند والكلام ده، اللي هو ان حتى لو يعني اتضرب رئيس الجمهوريه واتضربت القيادات كلها بالاسلحه النوويه والكلام ده كله، فنظام الديد هاند ده هيدخل في الشغل، وتبتدي روسيا من اماكن متفرقه في البلاد نظام الكتروني يعتمد على الذكاء الاصطناعي يقذف في البلاد اللي هو مبرمج عليها سابقا، ويمحي اي دول هو عاوزها، سواء دول اوروبا كلها او سواء كانت امريكا وكل حاجه، ما فرقاش معاهم، هم معاهم سلاح نووي وكل حاجه. ولكن عاوز اطمنكم ده كله مش هيحصل، ده كله في الغالب هو كله زي ما قلت لك. بس اللي هيحصل ايه خلال ال3 شهور او 6 ايام هي ال6 شهور الجايه، اكتر حاجه هتحصل هي يا إخوة هي الجريلين بالتركي، أو عملية المشادات الحرب، وإن أنا بجيب غواصاتي عندك وأنت تحط صواريخ عندك وبتاع، وأنا هضرب وأنت تضرب وأنا هضرب وأنت تضرب، وفي الآخر مش هيكون في حاجة. دي نبقوا يعني بنسبة، يعني مش عاوز أقول لك بنسبة 70 80% مش هيحصل حاجة بإذن الله. ولكن زي ما بقول لك هو حالة رعب. الناس المواطنين الطبيعيين اللي إحنا أنا أنت كده هقول أنا إيه اللي أنا مالي ومال الحاجات دي، الراجل هيضرب صاروخ نووي. الموضوع موضوع ايران والبلد دي والكيان ده، لما حصلت المشاكل دي كلها احنا كن كل الناس خايفه، كان الناس اللي في مصر دي خايفه لا يوقع عليها الصاروخ وهو بيعبر عليها، وكانوا يصوروه وبتاع ويقول يا لهوي يا لهوي يا لهوي، والجماعه التانيين وي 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 كلها دي رعب بيسببوه في العالم كله. فنرجع لشخصيه هذا الرجل. هذا الرجل فيه انرجسيه، هذا الرجل فيه سرعه اتخاذ القرار، هذا الرجل فيه اللي هو لخص في الكلام. عارف يعني ايه لخص في الكلام؟ يعني انا وانت قاعدين على المصا كده، على الترابيزه كده، على التيبل، بكل بساطه قول اللي عندك وقول اللي عندي بدقيقتين بالظبط بدون ما تزود معايا في الكلام، وخلص امضي يلا. طب يلا اقول كلمه، يلا طب افكر شويه. قلت لك هو ما عندهوش فكره ان هو يفكر ويدي وقت للتفكير، لا هو عنده ان يحقق اهداف تحت رجله وعاوز اخلص دلوقتي حالا. وده يظهر بالنسبه لك انت دلوقتي، انت في احد الاجتماعات بتاعته مع الجماعه بتوعت الدول العربيه، الراجل بتاع موريتانيا قال له ايه في اللقاء بتاعه؟ قال له كل واحد يقول الاسم بتاعه، اسم الدوله، ويلخص يقول له الكلمتين بتاعه عشان معايا قرار. تخيل بقى رؤساء دول
رؤساء دول عربيه راحوا له عنده، تمام، راحوا له عندهم، هم المفروض ضيوف يكرمهم وكده، ولكن انتوا شفتوا التعامل بتاعه، لخصوا كل واحد قال يقول اسمه، مش عارف اسمهم ولا مش عارف دولتهم ايه، كل واحد يقول اسمه والدوله بتاعته ويلخص ويقول له كلمتين بتاعته عشان معايا موعد. لخص: يا ايران اقبل الديل، اقبل المعامله، يا اما يا ياخد القرارات ويرجع فيه. تمام. دي شخصيه كلها تبين لك ايه؟ شخصيه تجاريه بحته. بص يا اخوه، علم السياسه بيقول لك ايه؟ علم السياسه بيقول لك رئيس الجمهوريه ايا كان هذا الشخص ياتي من ثلاث اصناف فقط، لا رابع لهم: يا اما يكون شخص سياسي، يا اما يكون شخص اقتصادي، يا اما يكون شخص عسكري. مش هتتلاقى صنف رابع. تمام، مش هتتلاقى صنف رابع ابدا. يا اما سياسي زي بوتين، يا اما اقتصادي زي الراجل ده، يا اما عسكري زي الانقلابات اللي بتحصل، العرصيس الثالث وكده. تمام. فباختصار شديد، باختصار شديد عشان الخص لكم الليله دي كلهم، هذا الشخص لا ينبغي ان نعرف ان احنا يعني نتعامل معه كيف، نتعامل معه كيف. وفي الحقيقه التعامل يعني معاه اصلا انا كده هردك للمنقول، هردك لايه؟ للمنقول من القران الكريم. وهنا هتتلاقى التالي: هذه الصفة النرجسية، وهذه الصفة في اتخاذ القرارات السريعة، وهذه الصفة في تحقيق مآرب قصيرة الأمد، وهذه الصفات التي تتناول يعني عدم التفكير العميق، اخذ الريسك. عارف يعني اخذ الريسك؟ يعني انا ما يهمنيش حاجه، انا اخذ الريسك، ادخل في المعامله التجاريه دي. يعني لو معامله تجاريه مثلا هحقق منها مثلا مليار، بس انا ممكن اخسر فيها مليون. مليون كتير هو، لا مش مشكله، اخذ الريسك، المليون يغور في 60 داهيه. تمام. اخذ الريسك بكل بساطه، ممكن ياخذ الريسك، ممكن يضحي، ممكن يعمل اي حاجه. تمام. هو بيفكر بنفسه، ما بيستشيرش حد. تمام. شايف الاداره، اداره الدوله كهيئه اقتصاديه. تمام. ده حاجه، دي حاجه النفسيه، ده حاجه النفسيه حاجه، وعمله والوعي بتاعه ده حاجه تاني خالص. الوعي 100% شغال، وعشان كده دي انا بقول لك الحمد لله ان وعيه شغال، لان لو كان ماشي بالشكل النرجسي ده كله كان احنا انتهينا من زمان، من الدوره الاولى بتاعته يعني. تمام. ولكن هو بيرجع لباله، بيرجع لباله ويسحب قراراته. عرفت كيف بيسحب قراراته؟ ليه بيسحب قراراته؟ الشخص النرجسي ما بيسحبش قراراته في الواقع، خلاص بيبقى نرجسي بقى وشايف نفسه الكل في الكل والكبر وده كله وده كله، وفرعون ابني لي صرحا ويطارد وراهم وبتاع، فبيكون ايه مصيره؟ يغرق فرعون. تمام. ولكن هذا الشخص مش غبي، يعني مش غبي. تمام. ففي القرارات اللي بياخدها دي كده النرجسيه دي عشان الدماغ بتاعته شغاله، الكوجنيتيف كابيسيتي بتاعته شغاله، او فبيعمل ايه؟ بيعمل تشيكيم بالتركي، تشيكلمه. عارف يعني تشيكلمه؟ يعني ينسحب، ياخد خطوه لورا. تمام. من قراراته، وانتم شفتوا الكلام ده كله بالامثله اللي قلتها لكم دي كلها. يعني زي ما انتم شايفين هذا الوضع، هذه هي شخصية الرجل. كيف نتعامل مع ترامب الذي هو يعيش العالم في جحيم، سواء في دعمه للكيان، أو سواء في يعني تهديده أهل الفضل والأبطال، أو سواء في تهديده مثلا لبعض البلاد الإسلامية، أو سواء في تهديده حتى البلاد الأوروبية التي تعترف بفلسطين، أو يعني في تهديده لإيران بشكل مباشر، وبعد كده يرجع ويضرب كده من بره عشان ما يبانش ان هو يعني يتهزم قدام الناس. كيف يتعامل مع هذا الشخص؟ اصلا انا الموضوع ده كله كيف يتعامل مع هذا الناس هشوفه لك في الفيديو اللي ظاهر فوق ده في العلامه، اللي هو كيف تتعامل مع النرجسيه وبتاع. انا كنت سجلته قبل كده من واقع النقل والمنقول، وهو باختصار شديد يدل لك على آلية ان هذا الشخص النرجسي يتم التعامل معه بقوله تعالى: فقولا له قولا لينا لعله يتذكر او يخشى. لعله يتذكر ويخشى، يعني انت تستخدم معه القول اللين، اهم حاجه تستخدم معه القول اللين، لعله يتذكر ويرجع عن القرار الاهبل بتاعه ده. واللي هو بيحصل ده كده بالفعل لما بيتدخل وسطاء، فبيرجع يعمل الموضوع ده، او يخشى انك انت ممكن تحذره بقى من خطورة القرارات بتاعته بقى، وانك انت تقيد وراه بالاوراق السليمة ويعني تقيد الكلام بتاعك، وتقيد اي مشاكل بيعملها، بحيث انك انت تعرف تحاكمه بعدين، او تعرف انك انت تمسك عليه حاجه. التقييد لعله يتذكر او يخشى، فاليخشى دي تقيد عليه وتخوفه، وقول اللين تقول له انت خلي بالك قراراتك ده ممكن يضرك. تمام. لانك انت بتتصرف تصرفات بتبص تحت رجلك وبتبوظ العالم كله، وهتديش على بلدك انت كمان. تمام. فلعله يتذكر او يخشى. وطبعا يعني التعامل معاه، انت هتقعد معاه كده تعالى يا عم ترامب، تعالى يا عم الحش، تعالى يا عم النرجسي انت،
تمام. آه الكلام قصير، تمام، ما فيش داعي للكلام الكثير. هو ما بيحبش الكلام الكثير، الراجل ده ما بيحبش خلص. تمام. الثقة بالنفس لازم أن تكون موجودة. تمام. ما أبينش إن أنا خايف. هذه الشخصية النرجسية يا إخوة تتغذى بسلانيور بالوضع اللي هو الشخص اللي قدامه لو حس إن هو ضعيف، تمام، يشعر لأن هو الشخص النرجسي يعتمد في التحكم والتأثير على الآخرين، بأن هو يعني عمل عملية يستخدم اسلوب مش الترغيب قوي ده، الاكتر هو اسلوب الترهيب. انا هعمل كذا وهعمل كذا وهضرب مش عارف المقاومه وهضرب مش عارف ايران، وانا مش عارف هضرب روسيا واحط لها صواريخ سنه. كلها دي اساليب ترهيب ترهيب ترهيب. وقت ما يلقى عدم ثقه بالنفس وخوف، يبقى هو حقق اللي عنده وبياخد بيكسب الديل اللي هو ايه؟ التجاره، واللي هي بص تحت رجله. لكن ده ممكن يسبب له مشاكل كبيره. لكن لما يجي في واحد زي فلاديمير بوتين، تمام، وما يقول له انا واثق في نفسي، ويكون فاهمه. فلاديمير بوتين ده خطير وجدع قوي. لما يجي فاهمه يقول له طب وانا مش ساكت لك، ده انا هشغل لك، ده انا هحط لك الصواريخ البالستيه ولا الصواريخ مش عارف بتاعتهم اللي اسمها ايه دي، هولي سونيك ولا مش عارف ايه، احطها لك في بيلاروسيا وبتاع وتجيب اجالكم. ايه يعني هنهزره؟ ف وده هي اللي بقول لكم عليها، هي الحرب الكلاميه، ان هما التنين فاهمين بعض. فاهم ان ده شخص نرجسي وبيتكلم كده وشغال كلامنجي، تمام، والتاني بيقول طب ما انت كلامنجي، ما انا مش هسكت لك برضه، بس انا مش كلامنجي وبس، ده انا فعلي، ويلا اهو. تمام. ومش هتحصل حاجه. تمام. الوضع كده يعني. اشخاص نرجسيه يعني جاتت في الموضوع في اسمها ايه دي في امريكا دي قبل كده، مش هو اول واحد يعني. نيكسون ده شوفوا عمل ايه في فيتنام، وعمل ايه في روسيا، في الاتحاد السوفيتي زمان. تمام. يعني ايه الشخصيه النرجسيه؟ هذا هو التعامل، وهذا هو المفضل. فينبغي الحذر، مش معنى كده ان احنا يعني مش تحصل حاجه ان احنا يعني نحط في بطننا بطيخه صيفي. لا. لو تم استفزازه، تمام، هو بكل بساطه النرجسيه اللي هو يعني التكبر والكبر وانت انا ما بتهددش، وياخد قرارات قصيره الامد. انا كده كده هموت بعد 10 سنين، ما فرجاش معايا البلد اللي انا منها ولا العالم كله. تمام. هو بكل بساطه ممكن ياخد خطوه تيب تيب تيب، يقذف قذفه قنبله نوويه في اي مكان. برضو دائم احتمال موجود، ما بقولش ان هو مش موجود، لو لم يتم اتخاذه والتعامل معه بحكمه. يعني هو الشخص النرجسي ده يعني مش عاوز اقول مرض وبتاع ولكن يعني هو الشخص ده ما بيكونش انسان يعني طبيعي، عاوز معامله خاصه، عاوز معامله اني انا الشخص ده اعرف اتعامل معاه بحيث اتجنب ضرره، وفي نفس الوقت ما يقعدنيش ايه، ما يحطش ظلم عليا، وفي نفس الوقت ارضيه، نحقق مصالح مشتركه. هذه شخصيه ترامب تعمل بشكل اساسي على تحقيق المصالح، انا ليا مصلحه في مكان معين عاوز احققها وراها. لان هذه هي عقليه الشخص التجاري. هو في عقليه مصلحه، ويعني عقليه مصلحه ماليه واقتصاديه من الدرجه الاولى. وده يعني يظهر كثير في تصرفاته، سواء من ناس كانت عايشه في امريكا. انا ليه قالوا لي على الموضوع ده، انه هو عاوز يغني الشعب الامريكي. ويعني هقول لك على حاجه بسيطه خالص خالص خالص، لسه خبر من النهارده ولا امبارح، قرار جديد قال لك ان هو عاوز يغني الشباب اللي طالع جديد الامريكي ده. فهيعمل له يا حضرتك، فقال لك ان الدوله الامريكيه كل مولود جديد هتعطي له في حسابه كام؟ هتعطي له $1000، $1000 في حسابه. والاسره بتاعته، الابوين بتاعته، كل عام كل سنه من حقها بحد اقصى تحط له $5000 في حساب ولدهم الطفل ده، لحد ما يوصل كام؟ لحد ما يوصل يتخرج من الجامعه وبتاع، يوصل يبقى معاه فلوس. بس انت الفلوس اللي انت ممكن تتخيلها ممكن تقول $1000 قديمه، وخمسه مثلا بيتحطوا كل سنه. لا يا حبيبي، مش كده النظام. ده هو النظام بتاعته ان الفلوس اللي اتحطت في البنوك ده في حساب الناس دي، الدوله ايضا بتعمل على استثمارها، وبتعمل على ادخالها في اسهم شركات امريكيه، تعمل على ان المقدار ده يعني ما يبقاش ثابت، يعني كانه دخل في تجاره، ويبقى كل المجتمع الامريكي غني
يعني كده تخيل بقى طفل عنده 15 سنه ولا 25 سنه بعد ما يتخرج يبقى معاه راس مال كبير جدا جدا من اول مولده، وهو مش حاسس بالوضع ده كله. والبلد امريكا دي يعني بتستثمر في الفلوس بتاعته اللي هي في الحساب بتاعته. حركه ذكيه جدا دي تدل لك ان هو دماغ اقتصاديه، والكوجنيتيف فانكشن بتاعته كوجنيتيف فانكشن بتاعته 100 100 صاروخ في الزرفه فوق خالص في التوب. تمام. فيعني حاجة زي كده يعمل على الجانب المادي وتحقيق مصالح الشعب الأمريكي من الواقع ده، وللأسف بيحقق الحاجات دي كلها على حساب يعني إصدار الرعب في البلاد التانية، سواء الصين مثلا يعمل عليها جمارك وكده، ولا سواء أوروبا دي كلها وسواء ده كله. فللأسف يعني تحقيق مصلحة من جانب واحد بس في سبيل تهديد كبير للطرف لجميع العالم. ولذلك يعني من أخطر الرؤساء اللي جه على أمريكا إن هو يبقى شخص نرجسي في موضع زي كده. فيا إخوة يعني ينبغي إن نفهم إن إحنا كيف أول حاجة نطمن ونعرف إزاي نتعامل مع شخص زي كده بدون إن إحنا ما يعني نتنازل عن أساسيات وبدون نتعرض لظلم، لان برضه هو يحكم مصالح في بلادنا ويحكم مصالح في يعني مصالح مشتركة، واخدين لي بالكم. ف ينبغي التعامل مع حكمة، وينبغي الفهم ان هو لا يضع خطة زي السياسيين لخطة مثلا لمستقبل كبير. يعني انا هقول لك بسيطة، حاجة بسيطة خالص خالص خالص. اردوغان في تركيا، تمام، خطته اللي هو كان بيحطها، هل هو خطة قصيرة الأمد ولا خطة طويلة الأمد؟ بكل بساطة أنا أقول لك بكل بساطة وبكل أريحية، هي خطة طويلة الأمد. تمام، خطة باصص لقدام كان الراجل، بدليل ان هو قاعد في الحكم لحد دلوقتي والناس بتحبه، كل ما ينزل انتخابات بينجح. وبدليل النجاحات اللي حققها، رفع من الاقتصاد وقت ما كان ماسك اردوغان كان من نصيب الشخص الاصغر اجرات او الحد الادنى 160 دولار، النهارده 650 دولار، ما يقرب بزياده 500%. يعني الحد الادنى للاجور زاد 500%، يعني 5 اضعاف عن الاول من جنس الدولار. تمام. صح، قيمه الليره قلت ولكن بيديهم كتير، يعني الراتب بيزيد. فمعنى الكلام ده لو حسبناها نسبه وتناسب، فهذا الرجل يعني حقق نجاح اقتصادي كبير جدا جدا في تركيا. فخلى الحد الادنى للاجور بدل ما كان 160 دولار، خلاه وصلوا 660 دولار او حاجه زي كده، وهذا 500%. يعني تخيل انت في المحروسه انت بتاخد حد ادنى للاجور 6000، تخيل لما يزيد 500%، يعني تضرب في 5، يعني 5 في 6 ب 30، تاخد 30000 جنيه. لو انت عندك حد زي اردوغان هيبقى 30000 جنيه اقل حاجه، وده حد ادنى للاجور. عارف يعني ايه حد ادنى للاجور؟ يعني انا ما بكلمكش على الحد الادنى بتاع الموظفين في الحكومه، ده وضع تاني. انا بكلمك حد الادنى اللي هو شغال في شركه خاصه واللي هي بتدي اقل حاجه، تمام، اللي هو ما ينفعش حد ما يديش اقل من كده قانونيا. انما الناس اللي بتشتغل في الحكومه، الموظفين العاديين من اقل وظيفه، يعني واقل وظيفه كل الوظائف بالنسبه له متساويين، ولكن انا بتكلم على الوظيفه اللي هي يعني مش بتحتاج مجهود عشان يدخلها الواحد ويتعب فيها كتير زي الطب وكده. الوظائف العاديه خالص، يعني مش عاوز اقول لك ممكن تعدي اذا كان الحد الادنى للاجور 500% زاد، فممكن ده تتلقى الراتب اللي بياخده اقل وظيفه في الحكومه بتكون كام، مش 500%، 1000%. زادت 1000%. عارف يعني ايه 1000%؟ يعني 10 اضعاف. زاد الراتب بتاع الشخص اللي في الحكومة 10 اضعاف. يعني انت لو موظف في الحكومة وبتاخد لك 10000، تاخد دلوقتي 100000 المفروض. ده الوضع في تركيا، الوضع الاقتصادي بعد اردوغان. فده خطة طويلة الامد نجحت في بلاده. عاوز اختم بالاخبار الحلوة عن تركيا. تركيا ما شاء الله، يعني طبقا للاحصائيات، طبقا للدنيا، البلد تلعب دور مهم في الشرق الاوسط. شفنا الكلام ده عن طريق دعم سوريا الحبيبة، وهي مكباح او كبح صمام لمنع يعني تقدم سرطان الشرق الاوسط. تمام، حتى لا تنتشر السرطان الاوسط اكتر من كده بعد محاولته، ولكن حصل عمليه كيميوثيرابي، عطينا كيموثيرابي لهذا السرطان، وقفناه عند حده،
وقوينا يعني بأجهزة مناعية، قوينا الجهاز المناعي تم تقوية الجهاز المناعي بتاع سوريا، والحمد لله الدنيا كويسة. فتركيا ستلعب في الوقت القادم بإذن الله دور الأرابولوجي بالتركي، أو دور الوسيط في كثير من المجالات، سواء يعني في مجالات الشرق الاوسط احنا شفنا كثير خالص خالص، سواء كان مشاكلها ما المشاكل اللي بتحصل في السودان والصومال، ولا المشاكل اللي بتحصل بين روسيا واوكرانيا، اللي هي المشاكل كلها اللي عليها دلوقتي ترامب اللي اصلا الموضوع اللي عمله اليومين اللي فاتوا دول والتهديد الشديد ده كله جاي منين حضرتك؟ ده جاي حضرتك جاي من موضوع ان روسيا تقدمت كثير قوي في اوكرانيا، واوكرانيا بتنزف يعني اوكرانيا. ف كردة فعل يعني كردة فعل للحصار لتقليص كمان الفترة التجارية، كان هيفرض يعني حظر تجاري على روسيا، كان 50 يوم قللوا ل 12 يوم وحاجة زي كده. دي معلومة يعني موثوق منها 100%. مواضيع كثيرة، مش عاوز اطول اكتر من كده، ولكن الحمد لله يعني في تعافي في تركيا، في تعافي في الشرق الاوسط. السعودية بتتعافى سلاحيا، عسكريا تركيا بتتعافى عسكريا، بتتعافى اقتصاديا، بتلعب دور حلو في الشرق الأوسط، بتلعب دور الدور الوسيط، بتحافظ بتلعب تتخذ دور يعني الاستراتيجي، المصلحة المشتركة في كثير من الأحوال، من باب يعني تحقيق اكبر ناتج، سواء كان مع ناس مش بنحبها ولا ناس بنحبها، ولكن انا بحقق ممكن اتنازل عن حاجات بسيطه في تحقيق اهداف اسمى تخدمني بعد كده، واللي هي يعني بترفع اكتر دورها في الشرق الاوسط. موضوع يا اخوه، موضوع الاتحاد الاوروبي، البلاد دي كلها كمان في استثمارات يعني قويه في موضوع السلاح، وفي يعني في فلوس كثيره في الدفاع، بيقووا الناتو بيزيد في كده. فده تركيا عضو في الناتو، دي نقطه مهمه. في ممكن تحصل في الايام القادمه عمليه يعني تفريقات ما بين احزاب الناتو بعد قضيه الاعتراف فلسطين من بعضهم، او بعض يعني دعم يعني امريكا، علاقه امريكا ببعض بلاد الناتو او بعض بلاد اوروبا، حاجه زي كده. المهم ممكن يحصل بكل بساطه اللي هو التفرقه بينهم. الموضوع النقطه اللي انا بكلمتك من عليها من شويه، موضوع الناتو لما يقوى تركيا، عشان اقوى في الناتو، تركيا ذات نفسها بتقوى ذات نفسها كل يوم، وتركيا بتزود الاخراجات بتاعتها سواء لاندونيسيا ولا سواء مش عارف لمين قريب، لتصديرها مش بس للسلاح، للغاز، ويمر منها الغاز من اذربيجان وكده. كل هذه عوامل تقوية ليها مع تقوية الناتو، فده بيخلينا إن شاء الله دولة قوية، دولة تركيا دولة قوية. وأمريكا مع هذا الرجل، على الرغم من أنه هو بيتخذ أساليب يعني في بلده، أساليب تعمل على يعني رفع الكواليتي أو العملية الخدمات العامة، وعملية أنه يزود جيب الشعب الأمريكي ويعيشه في رفاه. فعلى الرغم من هو بيعمل كده، إلا أن هو السياسات اللي بيعملها بالخارج ده كلها تقابل أيضا بأن برضو في نوع من أنواع التحسنات، سواء زي ما قلت لك من شوية تحسنات في السلاح، أهم حاجة السلاح أصلا، وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة. فالتحسنات دي كلها كده. المطلوب انت منك كفرد، المطلوب منك انت كفرد الايمان، انك انت تزود الايمان بالله، انك انت تزود بالايمان بالله. يقول الله عز وجل: اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، والعصر ان الانسان لفي خسر الا الذين امنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. انت في خسر، ربنا يقسم بالعصر، انك انت في خسر، ربنا يقسم باي حاجه بما فيهم العصر، انك انت في خسر، الا أداة استثناء، إلا الذين آمنوا، مش الذين عملوا. جاب الإيمان الأول. عارف ليه إيمان الأول؟ عشان أنت ممكن تعمل وتبقى إنسان تخدم الكفار، لازم يبقى عندك إيمان، وهذا الإيمان يقتضي منك إنك أنت يقتضي عمل ما وقر في القلب وصدقه العمل. وبالتالي العمل ليه نوعين: عمل سيء وعمل صالح، وهذا العمل السيء او العمل الصالح ينبغي على الايمان اللي هو في المرحله الاولى. هل ايمانك ده انت ايمانك ايمان كفار، ايمان يعني ايمان كفر، ولا ايمان صلاح؟ فايمان صالح يقتضي نبت من الإيمان السوي، العمل الصالح. هذا العمل الصالح لا يكفي الإيمان ولا يكفي العمل الصالح، ولكن تتواصى بالحق ولا تتواصى بالسيء، انك انت تتواصى
بالحق كلمة تتواصى بكل شيء، تتواصى بالدعوة الصالحة، تتواصى بالمذاكرة، وانك تجد مش انت بس تشتغل، مش انت بس يبقى عندك ايمان ويبقى عندك انت عمل صالح وتسيب الناس في عايشة مع نفسها، لا انت كمان تتواصى. قل هذه سبيلي ادعو الى الله على بصيرة انا ومن اتبعني. لازم انت تواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. للاسف انت بعد ما تعملوا ده كلهم تبقى انت قوي ايمانا، ويبقى انت عملت اعمال صالحه وانت تواصيته، انتوا كده بقيتوا فئه مكمله. عارف يعني ايه مكمل بالتركي؟ يعني فئه انت ما فيش احسن منك، فئه قويه جدا جدا مكتمل فيها جميع اركان القوه: الايمان والعمل والنصيحه، الدين والنصيحه. الثلاثه دول كلهم هتتلاقى ايه؟ لازم يكون عندك صبر. بقى اخر حاجه، لماذا الصبر يا اخوه؟ لانك انت لما تكون في هذه الوضعيه يا اخوه للاسف الشديد، سواء كانت عوامل داخلية عندك في تحقيق تلك الحاجات الثلاثة، أو سواء كانت عوامل خارجية تحتاج منك الصبر. عوامل داخلية ممكن تكون إيه؟ الفتنة الداخلية اللي ممكن تحصل بين الأفراد، اللي هي ناتجة عن الإيمان الذي يزيد وينقص. أو ممكن يكون إيه؟ أو ممكن يكون يعني عوامل داخلية، مشاكل داخلية قد تحصل لأي سبب من الأسباب. أصلا أنت علشان تحقق الإيمان والعمل الصالح يحتاج منك صبر. يعني الإنسان عشان يبقى ناجح في حياته لازم يصبر، يعني في المذاكرة لازم يصبر على المذاكرة، ولازم يصبر على العمل الصالح، ولازم يداوم، ولازم يبذل أقصى مجهوده. هذا كله موجود في كين؟ موجود حضرتك في موضوع العمل الصالح، موجود في الصبر. فإذا هذا الصبر الداخلي. طب الصبر الخارجي، الصبر الخارجي ده والصبر على الأعداء، الصبر على الجهاد ده صبر، والجهاد ده مفهوم كبير. تمام؟ فانت تصبر على المشاكل اللي بتجيلك من بره، تصبر على اذى الكفار. النبي عليه السلام كان يصبر، كان يرمى عليه، كان ابو جهل يعني يرمي عليه الامعاء البتاع الامعاء البهيم، مش كده ولا ايه؟ وكان بيصلي. صبر ازاي؟ صبر النبي عليه الصلاه والسلام في مواقف كثيره جدا. صبر مثلا في لما يتحبس في شعب ابن ابي طالب، صبر على الاكل والجوع وكده، وكان ياكل ورق الاشجار. هذا صبر ناتج عن حصار لاهل الباطل ليك. يعني ده كانت اسباب خارجيه، يبقى في اسباب داخليه واسباب خارجيه. سوره الصبر، سوره العصر لخصت حياه المؤمن، ولو ان الانسان التزم بها لكفته، ويعني لاكتمل جميع يعني نجاحه وفلاحه في الدنيا والاخره. تلك السوره القصيره، خلي بالك ما تقولش سوره صغيره، قول سوره قصيره. تلك السوره القصيره لخصت فلاح الانسان كله في حياته، لخصت كل شيء. ولكن نحتاج فقط إلى تدبر لآيات الله والعمل بالمنقول المعقول. كان معكم الدكتور عبد الرحمن أيمن من تركيا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لا تنسونا من صالح دعواتكم طبعا.